العمومي الجزائري والمسؤولين تاعو، بما انه هاد الايامات هادو راكو قهمتونا بالاخبار تاع الجيران باللي بلد الجيران راهو في حاله واحتجاجات وغير الاخبار عليهم برك. انا اولا كمواطن تقدم لي المعلومه، نهضروا واقعه، انا شخصيا لا تهمني اخبارهم كامل. لو كانوا moi مثلا راكم تقدموا الواقع تاعنا تاع الصح معليش، قال صحافة يهضروا منا وزيدوا نهضروا عليهم. ولكن الحقيقة ان الاخبار التي تهمني انا كمواطن ولا غير ماشي عندهم فيضانات ولا، انا تهمني لو كان تحكي لي الواقع تاعي، parce que الواقع تاعنا تاع الصح ولا غير ما كنت تهضروا في التلفزيون راكم تقولوا باللي كاين بنوات. انا الواقع تاعي عندي 4 ايام وانا حاصل بزوج بنوات فيهم l'abcès قد هاك، danger، خطر خطر عليا كي نكون نمشي، ودرت والله غير ما لقيتهمش كامل. ونهار نلقاهم ان شاء الله معرفة ومن هنايا نلقاهم بالك triple تاع الثمن تاعهم. هاد الاخبار هادو مثلا الواقع تاعي لو كان تحكي عليهم تما كنت تحكيو على المعيشة تاعي. احكيو لنا على الغلق تاع كلش، هذا بياسه صغيرة هكذا تاع الطاقه، شكون طلع الطاقة دير واقيلا واحد 10,000 flashée، باب زوار تدور عليها complet ما تلقاهاش. حكيو لنا على ال produit تاع العينين، كنت نشريه 60,000 تاع الخارج تنقطع كامل، ولا كاين عفسه واقيلا local ولا هكذا سومتها 30,000، كي ولا وحده ولا يدير 60,000، ومن بعد ولا يدير 80,000، ومن بعد ولا يدير 150 ويزيد يضر العين. هاد العفسة لو كان تهضروا عليها انا هذه حاجة تهمني ونحس بلي كنت تهضروا على الواقع تاعي. حكيونا على السوق السوداء تاع الاورو، كي تجي خارج من البلاد يدوموندي لك ورقة باللي مثلا قال 7500 اورو راك مخرجهم من البنكه، والديواني على باله وانت على باله والعالم كاع على باله باللي احنا رانا نشريو الاورو من السوق السوداء. كل واحد في حومته وين، من ال square ولا شري من عند boucher ولا من عند خباز ولا من عند restaurant الى اخره. احكيوا لنا لا يا سيدي على rendez-vous تاع الفيزا اللي المفروض المواطن الجزائري يكون مكسل في دارو التليفون يحكموه باطل، واللي راهو يتباع ب 12 مليون، فساد direct. وين ما يروحوا الدراهم؟ هذا هو الواقع تاعي، ماشي مناطق الظل تاعهم اذا صب الثلج فيهم ولا الى اخره من هذه الاخبار اليوميه. وما كان له تبداو بالك زعما اعداء الوطن ولا، يا اخي ما وراء البحار، انا في قلب الجزائر en direct من القبه، انا عايشين الشارع ونعرفوا الواقع. ال message المهم اللي حاب نلحقوا للمسؤولين تاع التلفزيون العمومي، اهم حاجة انهم ما لازمش ينساو انه هذا الجهاز هذا رسمي يمثل الدولة الجزائريه.